مملحات بالسلق بزاف ساهلين ومقرمشين. نخبوا هاد الوصفه لرمضان. هنا عندنا السلق بعد ما طيبناه، ضفنا القزبر، البصل، هذيك البصله طويله، 2 حبات بيض، جبن اختياري، استعملوا اي نوعيه اللي عندكم، ضيفوا الزيت ولا زيت زيتون كيما تحبوا. هنا عندنا القطايف تاعنا راح نحلوها مليح، ناخذ كميه على حسب الحبات تاعنا، نفتحوها بشكل طولي، نديروا الحشو تاعنا تاع السلق والجبن ونلفوها بهالطريقه. حاولوا تغطوا على الجوانب باش ما يخرجش الخليط لبرا. هنا جيبوا صينيه ولا حد دخلوها الفرن، دهنوها بالسمن وزيدوا دهنوا من فوق بالسمن ولا الزيت ودخلوها الفرن. وبصحتكم، ما تنسوش متابعه.